السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على مصطفى معزوزي، نقولوا حنايا وين تكلم، يعني وين ما تكلم على ال partie تونس الجزائر. قال لك تونس ما جاوش، جاو يلعبوا، جاو ما لعبوش بولا، لعبوا كاع ال rôle. كي راك باغي نتايا يعطوك واش بغيت توانسة يعطوكم الماتش هكا في طون بان عندنا كابيلو ولا شتايلا، ولا يبان تكتيك عالمي ولا شتايلا والله لا. بصح بغيت انت première mi-temps 4-0 في طو عوار، ما قال بلي هو لا عوار تاعكم، نقعدو remplaçant ونربح انايا بلا عوار تاعكم. انت شا بغيت؟ كي بغيت كي زعما كي تهدر نتايا ما فهمناكمش التحاليل تاعكم، وتقدم في ذاك رضا تنتن هذاك تقول له هو اللي normalement يهدر على البولا، حنايا ما حقناش نهضروا على البولا. شا حقنا نديرو حنايا؟ كيما انت كنت دير في 2001 2002، انت هدرت، راه عندي الفيديو، قلت لهم كنا نقايسو la police. انت هو انت مع امريك، مع من انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ كيفاش انت تفرض على الناس اللي تهدر البولا والناس ما تهدرش البولا؟ من الحق لا هضروا. انا مناصر، انت بالك ما ديش، انت بالك ما رقدتش عند السطاد، انا رقدت عند السطاد باش نتفرج في l'équipe nationale. انت بالك ما كنتش ترقد عند السطاد، هذيك انت mais تبقى نص ساعة على ال partie تجي داخل تتفرج à l'aise ب l'auto normal direct، مش كيما حنا من حقنا نهضروا على البولا. انت بالك عندك امور وحده اخرى، تروح لفرنسا تفوت vacances تاعك، تفوت وين. حنا ما عندناش vacances، حنا عندنا كاع العام كيف كيف، عندنا 12 شهر كيف كيف. صباح تروح تخدم تجي مولي على 11 ولا 12 تدهم الحال تبدل الخبز قرعه ليمونات 4 بيض وتجي داخل داركم، ومي تكون مليحة تشري سردينه. ماشي كيف كيف. هاو مالك اصاحبي، نسمعوا واش هدر هذا مصطفى معزوزي، ومن بعد نهضر، من بعد نديرو عليه تحاليلات على الهضرة تاعو. ما بغيتش بزاف ندير تحاليل على الناس. المقابلة تاع الصح شفتها في المدرج الجمهور، على بالنا شو، على بالنا هذه تاع الجمهور، تاع الجمهور تاع الاخر كلش على بالنا بها. حنا هذه تاع الجمهور كلش على بالنا بها، بلا ما تقولنا ما خاصناش تقولوا لنا تاع الجمهور. شوف هذه تاع الجمهور بلا ما تقولوا لنا. قسنطين انا اللي بدا شحال شوف شحال من خطره نهضر نقول باللي قسنطين عنابه يعني عندهم يعني ما تامنش راسك. عندنا هنا في وهران عندنا حتى ما يكونوا بارتيات، بصح كاين شي بلدان كاين صحاب بلايص وين من l'équipe nationale كي نشوفها هنايا قاضبه الحدوره يدوهم ليها، يدوها العنابه، يدوها قسنطينه، يدوها يجيبوها هنا لوهران كي تكون قاضبه الحدوره. بصح كي تكون stable وتكون منا كاع هذو المناطق كاع ما يتفكروهمش. قولوا لنا عنابه ميتا ما لعبتوش فيها من 2012 وقيله ولا 2011، واه ولا لا؟ وهران من الماتش تاع خسرنا مع نيجيريا 2004 وقيله ما لعبناش حتى السنة فيها في سبتمبر، واه ولا لا؟ سبحان الله. او تقصروا علينا حنايا متبعين حنايا اخويا عمي راني متبع l'équipe nationale، او جاي نتايا بغيت تهضر لي نتايا على l'équipe nationale ولا كي؟ انت مي كنت تتمنى l'équipe nationale تخسر، انا كنت نبغيها تربح. هذه هي المقابلة تاع الصح شفتها في المدرج الجمهور الرائع هذا اللي اكثر من 70,000 متفرج. ارفع القبعة، تجاوزوا سعة الملعب. ارفع القبعة لهذا الشعب العظيم والجمهور العنابي، يعني اللي عطانا درس في الروح الرياضية، عطانا درس في حب المنتخب، في حب كره القدم. وكي نولي المقابلة يعني الشوط الاول كارثي، الشوط الاول كارثي بكل المقاييس، ما شفنا فيه والو، حتى الناخب الوطني اعترف بذلك. شفنا فريق تونسي ما جاش يلعب كرة القدم للأسف. هذاك باللي وشيء، وهذا شفت les commentaires عنده النهار اللي كذب برناوي كاع طايحين عليه ردو خائن. وكي قالوا باللي التوانسة ما جاوش لعبوا بولا وحنا لعبنا مليح والتوانسه ما لعبوش مليح، ايا ولا يقولوا له بردت لنا قلوبنا. الله يعطيك الصحة، تبرد القلوب، تعرف كيف تبرد القلوب. لا انا والله ما عجبني الحال، parce que شوف، انا déjà ما نقدرش ندير l'analyse technique، نخليها لصديقي رضا ماتم، هو لاعب دولي سابق، هو اللي يفقه في هذه. هو اللي عنده الحق يتكلم تقني. حنا كالشعب اللي ما عندناش الاختصاص نتكلموا برك على حوايج اخرين. وانت كيفاش راك تهضر تقول توانسة ما جاوش لعبوا بولا، mais ما عندكش اختصاص؟ تا اختصاص تاعك شتا ولا اختصاص تاعك شتا ولا؟ كنت تختار الحجر باش تقايس واو ولا لا؟ تاعش اختصاص تاعك؟ ما تسكتش عليها. بيت توجهونا كيما تبغوا نتوما، ولا كي تبغوا توجهوا الناس كيما يبغوا نتوما، كيما تبغوا نتوما. بيت تساهمني باللي هذاك رضا تمتم، هذاك بماك، بيت تساهمني باللي هذاك رضا تمتم فانيك لعاب دولي ودار منا يلعب، لعب مع ماجر. شحال لعب هذاك؟ شحال لعب؟ شحال لعب؟ وكان اللي يلعب ساعة ترده لي. لا لا، كان اللي فات غلطه في l'équipe nationale كيما نعيجي فانيك تقول لي لعاب دولي. نعيجي لعب نص ساعة التالية فانيك لعاب دولي. ها والله انتم كاين واحد اللعابه فاتوا في من 2019 لليوم، فاتوا في l'équipe nationale، هذوك فانيك من على 40 عام، يخرج واحد كيما مصطفى معزوز يقول له لا، هو عنده الحق يهضر لعاب دولي وتقني. ها والله هذا شحال لعب في l'équipe nationale؟ انا نقول لكم هذا لعب فترة كان يلعب في ال nationale deux، وماجر جابه حطه في l'équipe nationale، mais قالوا له، قال لهم باباه كان باباه دار فيا خير ودار وانايا رديت الخير لباباه بالتليفون. باباه كان حي الله يرحمه، الو ولدي، طب طلعه له l'équipe nationale. هذه هي معرفة، هذا لعب في l'équipe nationale معرفة. هذا كنت تهضروا عليه دروك، جيت تهضر لي تقول لي بلي l'équipe nationale ما لعبتش، تونس ما جاتش تلعب بولا. اي غادي كاع ال côté technique نخليوه، بصح انا واش حبيت نقول لك، الفريق التونسي جا بطريقة شغل يلعب مع فريق عدو. شنو هذا؟ كنشوف توانسة خاوتنا، حنا خاوه خاوه، ما تدخلش روحك اخويا، ما تدخلش روحك. كاين ناس بغاو يسيسوا هذا ال partie، حنا على بالنا كاين ناس بغاو يسيسوا هذه ال partie. كاين امور وحده اخرى، كاين امور وحده اخرى، وصاوهم على الخلطة، وصاوهم من وصاوهم، بغاو يسيسوا هذا ال partie. كاين ناس بغاو يسيسوها، ناس اعداء الجزائر بغاو يسيسوا هذا ال partie وداخلين فيها ناس، وانت تعرف، انت تعرف وانا نعرف، وكاين ناس وحده اخرين اللي يعرفوا. راني عارف كي قلت بلي بغاو يسيسوا هذا ال partie، هذه ال partie بغاو يسيسوا، ماشي الشعب ولا لا لا. هذا الهضرة تاعك تاع منتخب تونسي عدو، هذه تاعك، هذه الهضرة تاعك، وانت عارف انا شراني نهضر، انت عارف انا شراني نهضر. ريح في قولك، ريح في قولك، ريح ساعة. l'action تاع مع بالماضي، هذاك اللاعب بزاف اللي لاموا بالماضي، شوف سبحان الله. يا ودي هذا l'entraîneur تاعك شاد داير ويجيب بولا، خلي راه اخر يشرب الماء. كاين هذاك اللي ramasse تاع البالا، هذوك هما اللي يقيسوا له البولا. انت تا l'entraîneur كنا لاعبين 30 دقيقة، مدرب انت راك خاسر 1-0، راك حاصل، حصلت ما عادش بغيت تخرج كاع، راك حاصل. انت كاع ما تلعبش مع البولا، كنت تشوف شا عندك شا خاصك، كنت تشوف شا خاصك. هذو هما المدربين. يا انت خاسر 1-0 وتروح دير ديك l'action، خمم باللي اللاعبات تاعك غادي يخرجوا من ال partie، خمم باللي اللاعبات تاعك يخرجوا من ال partie. يا ما خاصنا الشعبوية، ريح ريحوا، ما خاصنا الشعبوية، كرهنا من الشعبوية. تجي تقصر عليا يعني. حاجة سؤال عليكم ديروا فيهم مكاش كاع، والله العظيم كاون يعني normal. يعني partie تلعبت جاو قراوكم طاوكم شي دروس، قالوا زيد خدم. حنا ال partie هادي تما كلي شغل التوانسة داروا فينا خير، قالوا لنا زيدوا خدموا. التوانسة يعرفوا بولا، نهار ذاك صادق قحبيش هذاك نهار اللي قال له هود من الغيام، هود من الغيام، قال لك منفوخ بزاف، قال له غادي يطرطق وطرطق صحة. ما غادي قال لكم هذا l'entraîneur ما غادي يحقق لكم والو، والكم هود. قال له هود من الغيام، قال له شا الناس كيما انت فاتوه هوده، يقصر عليا انا ولا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم. صحيتو خاوتي.